السلام عليكم البنات، عواشركم مبروكه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. جيت معكم فيديو جديد ديال مشترياتي اللي شريت اليوم. انا نقول عندي لا روتين ماشي مشتريات، انا كل نهار نشري. وبغيت ندير معكم نعطيكم فكره ولا نتمنى تعجبكم هاد لا فيديو. دخلوا ودير نيزيتي با دو لايكي دو بارطاجي اي افيك فوز. معكم البنات هذه شبيكه اللي شريت من اكسيون لي با شير 1.80€. هنايا شريت هاد الزليفات مع لي زاسيات ديالهم ب 50 سنتيم الوحده. تقاموا عليا لي 6 ب 3.50€ ابوبخي لي 6 ولي زاسيات باغاي. نتوما كنت باغا واحد اللون اخر ما لقيتوش، معليش المره الجايه ان شاء الله غادي ندخل معاه البيض، وحده بيضه وحده كحله باش تعطي واحد لا ديكوراسيون سو لا طابل. هنا البنات خديت هذا في اكسيون اللي زوين، واحد الصابون اللي تستعمليه باش تحكي به الماعن. فوالا ديجا فيه الصابون و لو جيكس لا بور غراتي ان بو. هنايا ما عندي لي انا مبقاوش ليا في الدار، مشيت شريتهم لقيتهم ب 1.80€ الوحده في اكسيون، خديت جوجات. هنا مشيت نيطو البنات بون اوكازيون بور لي جون اللي عندهم لا ماشين بور لي دوزات كافي. هنايا دو اشتي لا troisième اوفيرت تبقى معليك 9€ لو كيلو، الي با شير. دابيتود غير وحده تاخديها ب 5€ بريسك 6€. هنا تقاموا ليا لي دو ا 11€، اون غراتويت. لا غورت خديتها بور ما في بغات الي اون سورتي هاد الايامات. خديت هادو لي بيتيت كويير اكسيون، ils sont pas chers البنات، ils sont 49 سنتيم نقولوا 50 سنتيم لي 6 باش فوالا بور لا في زعما بور بنادم اللي تيخرج. انا عندي راجلي تيشرب القهوه بزاف، تيخرج تيضيع لي الاخرين، الوغ جي بريفيري نشري هادو بعدا حتى الا ضاعوا ماشي مشكل. هنا المايس اللي خديت لي 3 ب 88، صافي ميم با 1€ لي 3. هادو البنات وسي اللي كاينين في نيتو انتي بكتيريان بور لي زانفون بور نيتوايي. regardez c'est presque 100% antibactérien. Les deux à 2€, parce que le premier il était à 1,80€, le deuxième à 80 pour voilà, il était à 30 centimes à peu près, ça me fait 2,5€. Dites هذا action على le sol pour nettoyer un petit peu le sol. هذا البنات اكسيون اللي هو زوين، انا تعجبني لي شيبس avec les piments avec الحار. papier alu, papier cuisson مزيان براتيك دروك في هذا رمضان. هنا لي ساك لي في دو بريك البنات في كافور ils sont pas chers du tout, mais si tu prends par 3 ça fait 1,50€ les 3 ترجع عليك 50 سنتيم. هاد لا مارك هادي باسكو كاينين دوط مارك. هنا لا تورتياس البنات في اكسيون بور لي بوتي، نتوما فيها 8 ب 1€. جو بري لا فارين بغاف. هنا في نيتو البنات كاينين هذا الكاطو هذا، il est pas cher, il est en promo, les 6 à 3€ au lieu de 5€ et quelques. Ça revient pas cher le paquet parce que j'avais déjà pris la marque Carrefour et j'ai payé 80 centimes le wahed. Ça me revenait à 1,60€ les deux. Là déjà pour les 6 ça me fait 3€, c'est pas cher. Ce gâteau albinette j'aime beaucoup, le palmier. J'adore, je le mange. C'est mon gâteau préféré.
cookies pour les enfants. Après, j'ai pris quoi? Là, j'ai pris ce gâteau-là. L'huile qui était pas chère aussi à Carrefour, qui était à 1,30 € le litre. J'avais acheté les olives qui étaient en promo aussi à Lidl, qui était 2 € le premier. Le deuxième, il était à 60. J'avais déjà utilisé hier. Là, c'est pour le pain de mie, pour les petits, pour les sandwichs. Alors, pratique هكذا يديروا دي tartines ولا. Et voilà. Et هنايا سي notre فطور ان شاء الله. هنايا عندنا البنات لا ليمون le poisson qui ressemble à la sole, c'est la même famille. Les crevettes et les sardines pour ce soir ان شاء الله. Et voilà المشتريات ديالي ديال اليوم. انا ديما تنخرج وديما تنشري، مي انا بغيت نشاركهم معكم المشتريات تاع اليوم، قلت علاش لا. وجاشتي هذا البنات اللي خديته من اكسيون، ما لقيتش بزاف، لقيتهم طاروا بهم، هو اورينتال. صراحه البنات اليزي الا لقيتوه ديوه، زوين بزاف، انا عجبني. ونشارككم بهذا البنات لو بوافغ. هنايا عندكم لو بوافغ لو غران دو بوافغ نتوما، وهنا عندكم باش تطحن، محتاجوش طحانه مي سي دي بيتي دي غرو مورسو. هذا بالنسبه للبواسون، بالنسبه للبولي روتي، كاع الحاجه اللي تمشى في الفرانه البنات. وانا تعجبني هذا بعدا بلا نتوما تتشوفوا لي غران اش كاين وتطحنوا بيديكم وعارفين اش كاين. و سي با شير، il y a 1 € اكسيون. فوالا البنات، خديت هذا بالنسبه لراجلي تيبغي يخرج، اغلبيه تيدي ليا الكيسان ما تبقاش يهضم ليا. خديت لي هادو بعدا au moins c'est pratique quand il sort avec ses copains, il peut prendre des gobelets et en plus on peut les jeter. فوالا البنات، نتمنى هذا الفيديو تعجبكم، ونقول لكم صحه فطوركم، ومع اخرى ان شاء الله الى فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش التعليقات ديالكم، جيم، ابوني et partagez avec vos amis